الزهراء مدينة الدار البيضاء. السلام عليكم فاطمة الزهراء. عليكم السلام امينه. لاباس عليك؟ الحمد لله اللهم لك الحمد. واش هادي الشيف فاطمة الزهراء؟ هي. فين غبرتي؟ غير مع الوقت وصافي. ويلي علام، هو صافي وليتي كازاويه. فاش كنتي من فاش كنتي في مراكش كنتي كتصلي بينا بزاف، كنتي كتعطينا الشهيوات. دابا تلفات كازا صافي. oui. لاباس عليك فاطمة الزهراء؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله كلشي بخير. يلا قبل ما ناخذ شنو تعطينا قولي لنا واش جربتي شي حاجة؟ واش عمرك جربتي شي حاجة فاطمة الزهراء مؤخرا؟ لا لا صراحة عرفتي شنو، كسوله فاطمة الزهراء ولات كسوله. وليت كنعس عرفتي ما كنفيق حتى ل 11 12. ويلي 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 على فاطمة الزهراء، الجو ديال كازا ما ساعفكش، ما ساعدكش. oui لا عرفتي شنو، كنحل عيني كنلقى الضباب. اختي المراكشين كينوضوا مع 6 مع 7 ويشربوا لك الحسوه والقهوة. وقعت لي ما بقات لا حسوه لا قهوة. جوج حيت كنفيقوا بكري. دابا ما بقى والو، كتفطري كتنوضي direct على اتاي ولا القهوة تفطري صافي دابا غدا ما كاين باس. دابا تولفي. فاطمة الزهراء اش غتعطينا اليوم؟ نعطيك sablé بال confiture. صابلي يعني ساهل ياك، طريقه سهلة. ساهله واخا. المعكازات. المعكازات الله يرضي عليك، ديال المعكازات غنكسبها فاطمة الزهراء. نكتبها sablé بال confiture ديال المعكازات. هادي بحسب بلاتي بحسب قولي فاطمة الزهراء، غيلقاوها بحال هكا في الفيسبوك. عرفتي باش فين ما تكون شي معكازه اللي منهم انا غادي ندخلوا نصوبوا هاد الصابلي هذا. يلا على بركة الله. بغات دهن ال confiture، بغات دهن الصابلي بالبيض. واش هذيك البيضة ياك غندهنوا بها الصابلي؟ لا كتكون في وسط مع الزبدة وديك الشيء. لا ولكن ام عبد المغيث عطاتها لينا مع داكشي ديال التزيين، عطاتها لنا مع اللوز ومع الحليب، وقيلا غادي الدهن غتكون. يمكن ما عرفتش. ودابا هادشي يا فاطمة الزهراء غتعرفي احسن من هند وامها، ما هند معيطه لامها وينا باش تعرف هذيك البيضة اش غنديروا بها. لا راه تا فاطمة الزهراء راه شاف الله يخليك، راه قارية la cuisine وقاريه pâtisserie وقاريه. يا مهم فاطمة الزهراء كاين اللي كيدهن بها كاين اللي كيدخلها ياك، كل واش يدير بها. عرفها غير كتدخل ما عرفتيش ديال الدين. ايوا صافي اختي عطينا الصابل ديالك انت اللي نعرفو. امينه غادي نرجع نقرا. والله الا غادي نعاود القراية مع هند. عطينا اختي غير الصابلي ديالك يلا. المهم عندنا 230 غرام ديال الزبدة. 230. 230 غرام ديال الزبدة. 180 غرام ديال السنيده. 180 غرام ديال السنيده. عندنا 350 غرام ديال الدقيق. 350 غرام ديال الدقيق. 100 غرام ديال النشا. 100 غرام ديال النشا. يعني معلقه صغيرة ديال ال vanille. معلقه صغيرة. الا ما درنا الساشيات نديروا اولا vanille وحده، vanille sachet ديال vanille. vanille وحده. غادي نديروا خمارة وحده. خمارة. وعندنا 200 غرام ديال اللوز مسلوق، يعني مقلي ومسلوق. ديال اللوز مسلوق ياك. وكناخذوا 8 حتى 9 المعالق ديال ال confiture ديال الحلوة. 8 طبعا ديال ال confiture ديال الحلوة. ايوا المهم ديما كنبداو بالزبده والسكر حتى كيوليو كريم. والسكر حتى يوليو كريم. ايوا كنزيدو ال vanille. نزيدو ال vanille والخميره. والخميره ومايزينا والنشا او مايزينا والنشا. وكنخلطو الدقيق، يعني كنخلطو مزيان حتى كيتخلط كلشي باش ما يبقاش الصابلي ديالنا محبب، يعني فيه سنيده وديك الشيء كتبان. صافي كنزيدو الدقيق. كندلكوها مزيان باش ما يبقاش الدقيق داير، كيولي الصابلي عندنا رطب مزيان. كناخدو لاطا ديال الفران باش نشوف واش درنا كلشي. درنا الزبدة، درنا السكر، الدقيق، النشا، vanille والخميره. امتى vanille زدناها الخميره صافي بقى لنا دابا غير اللوز. واخا ناخدو لاطا. اييه ناخدو لاطا. كناخدو لاطا كنسرحو فيها الصابلي ديالنا. ما كنرش عليها لا دقيق لا والو، لا حيت فيه الزبدة والصابلي ما كيلصقش. واخا نسرح عليها العجين بلا ما ندير دقيق. زيد. المهم ملي كنسرحوه طبعوه. لا ما كنطبعوهش. شي الطريقة اللي دارت لينا هدى كنطبعوه في اللاطه ما كاينش. المهم ملي كنسرحوه كناخذوا ال confiture وكندهنوه به كامل عجين وحده. هو عجينه. علاش قلت لك انا تمعكازه؟ هذا ماشي ساهل هذا. هذا راه اكثر من ساهل، باقي ما طاب ما والو كندهنوه بال confiture. كندهنوه بال confiture. واخا يا لاله قولي لي انت كديريه رقيق ياك؟ المهم على حسب واحد جوج سنتيم. انت واش غادي تديري وحده فوق وحده ولا غادي ديري غير وحده؟ لا هذا ملي كتدهني كتقطعيه هو خضر وكترديه كيطيب. وكتجبديه ملي كيطيب يعني تقريبا واحد من 15 حتى ل 20 دقيقة. كتعاودي منين عاودتي قطعتي باش ما فهمتي، باش ما تخليش تيبرد باش يلصق. اييه. واخا اذا كنسرحوا العجين بلا ما نديروا الدقيق، من بعد كندهنوه بال confiture كامل. كندهنوه بال confiture او كنرشوه باللوز. بالروز واخا. نرشوه باللوز. ونرشموه. وكنقطعوه. لا كنقطعوه على شكل عرفتي دوك المربعات اللي كيجيو شوية مقنتين. يعني كتقطعيه كامل وما كتشات لك حتى حاجة منه، يعني حتى حاجة ما كتقطعوه مربعات زيد وندخلوه الفران. صافي كتدخليه الفران مده يعني من 15 حتى ل 20 دقيقة صابلي حتى ل 20 دقيقة. وما كنخليوش اللوز كيتحرق. ايوا. غنشعل عليه غير من التحت ياك؟ نعم نشعل غير من التحت. شعلي من التحت واحد 10 دقائق حتى ل 5 دقائق ومن بعد الفوق. ما يتحرقش اللوز ياك؟ لا باش ما يتحرقش اللوز حيت اللوز اصلا مسلوق. صافي. وملي نخرجوا عاوتاني اللاطه نعاودوا نطراسيو هذاك داكشي اللي قطعنا باش ما يلصقش. كيبرد غير يلصق. صافي وهو واجد. واجد. والله الا عمرني ما شفنا الدهين هذا ديال ال confiture قبل الفران بحق هذا ديال فاطمة الزهراء. ياك مجربه فاطمة الزهراء؟ لا مجرب. عندك فاطمة الزهراء شهيوات الحادقات، ولكن راه خصها تكون مجربه ولذيذه ياك؟ فاطمة الزهراء حنا كنثيقوا فيك. العشية وكنخربق شي حاجة. دغيا سريعا. لا دابا ديري الخدمة ديال الكازاويات ديال بشوية عليك وديال صافي ما بقيتيش حادقه فاطمة الزهراء صافي. لا صافي. عقلتي اش كانت كتعطينا فاطمة الزهراء الحلاوي وتتفنن.